مرحبا بكم في المطبخ الصحي مع نعيمه. اليوم غنقدموا دجاجه محمره. عندي دجاجه ديال 2 كيلو ونص، بصله كبيره نحتاجوا لها بصله كبيره محكوكه، 250 غرام قشوش الدجاج قناصي وكباتي، ربعه صغيره، كاس لاروب ديال زيت الزيتون، وجوج معالق كبار ديال العصير الحامض. اللي بغى يستعمل الحامض المصير يستعملو، غير يغسلو مزيان من الملحه. معلقه كبيره ديال الربيع، شويه ديال زعفران شاره انا فزكتو، معلقه كبيره السمن. واللي بغى يستعمل ضماد البنه يستعمل غير نص معلقه صغيره ديال السمن. والعطريه نص معلقه صغيره د الابزار، معلقه صغيره السكينجبير، معلقه صغيره الخرقوم، 2 فصوص ثوم محكوكين، ومعلقه صغيره ديال ريحه القزبر. كناخذوا المقادير كاملين كنوضعوهم هاد الجبانيه كبيره، كنوضعوهم في جبانيه كبيره ونمزجوا العناصر كامله باش نشرملوا بها الدجاجه ديالنا. ما ننساوش ملي كنشرملوا الدجاجه كنتقبوها مزيان، كنتقبوها من الصدر، من الصدر شي شويه كيبقى قاصح باش كتدخل مع التشرميله مزيان وكيجي رطب كيجي فتي. كنشرملوا الدجاجه ديالنا من جميع الجوانب، من الظهر ومن الفخاد ومن الداخل وتحت الجلده دائما باش كتدخل فيها كتشرب التشرميله مزيان. حنا كنشرملوها، كنديروا البصله في الطنجره وكنزيدوا عليها الدجاجه ديالنا نضيفوا القناصي والكبادي. كنضيفوا القناصي والقلوبه والعنقه. الكبادي ما كنديروهمش في الاول حتى كتقرب الدجاجه طيب، كنديروها طيب على عافيه مهيله لمده نصف ساعه. ملي كتوصل ثلث ساعه عاد كنضيفوا الكبادي دغيا كيوجدوا. كنوضعوا الطاوه ديالنا طيب على عافيه مهيله بحال اللي قلت لمده نصف ساعه، وكندخلوها طيب في الفران. نديروها كندهنها بزبيده وندخلها للفران حتى كتحمر لي من جميع الجوانب. عاد كنقدمها، كنحطها. اللي بغى يخضرها باي خضره، ها هي الدجاجه ديالنا من بعد ما داز عليها نص ساعه، من بعد ما طابت يا ربي نص ساعه في الطاوه وحمرتها في الفران ودهنتها بزبيده وحمرتها وقدمتها لكم مع اللوز مقلي وذوقتها بحامض مصير. واللي بغى يقدمها مع الفريت، وتاكلوها بالصحه والراحه. وما تنساوش تشتركوا وديروا الاعجاب وتبارطاجيو باش يوصلكم اي جديد بالصحه والراحه.